عمي بس باوع لي شنو سويت لك عمي، باوع. اطيب حل. اليوم ايش بدي اعملكم؟ ايش راح تعمل؟ اليوم بدي اعملكم حلو تاكلوه بالصيف وبالشتاء. حلو سريع وراح تقدمنوه. لا هالمرة كم مرة سويناه؟ 100 مرة. لا مسويه بقناتك. إيه، بعد ما تغيره، بقناتي بعد ما مرة، تغيره. بس هالمرة بعد ما رح تغيره. اعمل له اياها بطريقة، اعمل لهم اياها بطريقة هيك عصرية للضيوف. لا يلا. هالمرة حلو مو سوري، حلو لبناني لمتابعين اللبنانيين. هي مال love you جد مثقفين. كوب سميد وسط. glass glass. اوه حركات. اوه حركات. خفت خفت. انا حركات. نص كاسة سكر اللي هو انا شكر المام هو صارتي انا. شايف حق، شايف روحك طويل؟ هل هل الهكر هاي دا تسوين؟ غير اكملها؟ وغير انا علمتك عليها. جيبي عمي جيبي، خلي لتر حليب. انا بدي اسويها على طريقتي. منو علمك على الطبخ؟ حاعمل لهم اياها ال roll. منو علمك على الطبخ؟ انت. اي هاي العاد. انت بتكت انا بحرك. يلا. بتحركوا على البارد، بعدين بتشيلوا على النار. عبالك راح صبه هنا؟ لا لا دير بالك، راح صبه بمعدتي. نياله بياكل بياكل ما بيسمن. اي والله. اللهم صل هو على الحديد النبي. يتطلب، الحديد يتطلب والله، والله الحديد يتطلب، يعني ما شو اسوي؟ بتضلوا بتحركوا وبتحطوه على النار، بس صار سميك بيخلص. وهيك بلشت عندي تسمك، خلينا نحط لها شوي ماء ورد. هلا خلصناها، بس شو بقى؟ وهيك صارت عندي. هسه اجيب قلاصات، نحط شوية قطر هيك بهي الطريقة مشان خليط. وهسه فوتهم بالثلاجة ساعتين. عملناها، شايفين؟ ويلي بس بابا. هيك بتكون جاهزة. وهلا رح نزينه بالقشطة، طريقة القشطة موجودة على قناتي وقناة فلوبي. وهسه خلي لها فستق. با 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 با. اهو قلت لك ورد، ولازم نزينها بالورد. اجتمعوا الاثنين. الورد يا ورد. اجتمعوا الاثنين. لا مو هيك، في صحن انا عملت لك اياه مخصوص، وهذا الصحن لمين عملته؟ هذا الك. لجدي. هذا الك، هذا الك، هذا الك، هذا الك. فول. فولة.